اسمع، عندي قريب 1500 حبه، اي 1500 حبه على 50، في بالك بلي 75 مليون تطايش في الدار. صنقر مطايش. يلا غير راس ماله ويطايش في الدار غير تاع موديل فريد. دقيقة بركة منير، اصبرني شو دقيقة برك. اصبرني بركة منير. يدخل هذا عنده الخلعة كيف. منير روح تولي لي منين يجيك، قلت لك روح منين يجيك يا منير، خذ الراي. يروح منير. روح ما تزعفنيش يا منير، روح ما تزعفنيش يا منير. السلام عليكم، السلام عليكم، صباح الخير. وش فيو مليح مليح اللي راهم يتفرجوا فيا، انتم ما تكومونتيوش، عندهم يخرجوليش les commentaires بزاف. واش صرا هذا؟ او شفيو عليها، شفيو عليها مليح مليح. كيما كنا صغار كنت كي تقول واحد اعطيني شوية ولا اعطيني حاجة ولا قلت ما نمدش، اسمع وتقول له اشفي عليها مليحة، او شفيو عليها مليحة. حضرت لها خير الدين ما حضرتلاش اللقطة ذيك كي كنا صغار، كي كن واحد يقرا معاك ولا صاحبك ولا تقول له هاتي شوي يقول لك ما نمدش، وتقول له اشفي عليها. هكذاك العجاز اللي راهم يتفرجوا فيا، او شفيو عليها مليح. وكيما يقولوا العجاز ها وجهي، ها وجهي. قلت لك نعم نقص الدعم بزاف والله غير c'est vrai صح. لا حتى التاخير الاخرى عندو ما كانش les commentaires بزاف وما كانش تفاعلات. والله راه عندي ما عرف من ال mise à jour تاع الفيسبوك اللي عاودوه الخطرة الاخرى هذه عند الناس بزاف ما يلحقهاش ال live. كيما ام نور الهدى عتمت كانت تكومونتي في كل live jamais ما لقيتهاش. التاخير الاخرى راحت طول ما كانش. ما عرف من نهار قلنا لا جيبينا الشخشوخه ولا ما كيفاه يا سيدي، غير كومونتي باكم ما تجيبينا لا شخشوخه لا والو. مدام 20 في ال body هذاك. خالي صابره، خالي صابره ال body تاع 20. بالاخر بالصفر 65 ولا في الواتساب قولوا في 71، في 71 عندي واتساب، وفي الصفر 65 عندي الفايبر. عيطي في الفايبر قول له. السلام عليكم. وين راكم زعما من الصباح ولا نشكيو ونبكيو ونشكيو ونبكيو ونقول لكم التعليقات ال partage عد ما كانش، غير حنا باك رانا قاعدين نحاربوا وحدنا. بركة من كلمة العجايز، قول العرايس وتشوف يا ولي عجايز. تحية العجايز حتى لوين يقيسوا الاحوال الجوية. تحية العجايز والبركة راهي في العجايز. وكي نقول عجايز راكم على بالكم واش راني نهضر، على وراني المعني. لا اله الا الله محمد رسول الله. معليش يكون live خفيف ظريف. ال papier سويتو جماعة راهو عاود توفر quantité، راهي كاينه كمية كبيرة، راهو camion complet فرق. نعم 65 برك 65. ال papier سويتو جماعة راهو متوفر وكاينه منه كمية كبيرة الله يبارك. كي العادة 4 قطع ب 20000 هكذا. سامحوني تشوفوا دقيقة نجبد لكم حبه كيما هكذا، 4 قطع ب 20000 هذا ما كان. ال prix تاعو راكم على بالكم، prix راهو تاعو زين. ها ال prix راهو كيما يبيع فيه l'usine رانا نبيعوكم فيه، نخدموا معاه بال promotion. ها المهم هكذا 4 ب 20000، 4 ب 20. مرحبا بكم. الكمية راهي متوفرة جماعة، الكمية راهي متوفرة. السلة تاع الخبز هذا وين فرغتها؟ هي كاينه السلة تاع الخضرة تاع 67000، السلة تاع الخضرة هذا وين فرغت، و déjà ما بقاتش منها بزاف. كثروا لنا ال partage بارك الله فيكم، يرحم الله والديكم. ودوك شوية قاعدين يطرحوا لنا في السلعة يخلصوا باك ونزيدوا نعطيكم واش كاين في الاواني. بارك الله فيكم، السلام عليكم جماعة. ام نور الهدى قالت لك ال live عاد ما يطلع ليش. c'est vrai مش غير انت، كاين بزاف الوفات هنا في الصفحة راهم كيما نقولوها يشكيوني من الامر هذا. هذا كله normalement كيما سقسينا قالوا لنا من ال mise à jour تاع الفيسبوك اللي عاودوه التاخيره الاخيرة هذه. عاد هكذا ماشي على بالي، عباك بدلوا لنا les pages، بدلوا لنا بزاف حوايج في الفيسبوك. c'est pour ça عاد ما يخرج. كثري التعليقات وكثري les commentaires ان شاء الله والتفاعلات باذن الله تعالى يعاود يتريقل ويعاود يلحق ال live تاعنا. السلام عليكم جماعة، مرحبا بكم.